يا عروس الشعر، شعر هاني ظريفي، يبس الحرف على أوراقنا سبعا عجافا، ما الذي نرجوه من هذا الهراء؟ يا عروس الشعر، هل ضاعت قوافينا بضوضاء الثغاء؟ لم يعد في حرفنا رائحة الخبز ولا للظامئ المهدود ماء، لم يعد فيها حنين لبلاد هربتها عصبة الليل وأولاد البغاء، لم يعد فيها دموع لليتامى أو زغاريد لمن أودعوا أشلاءهم تحت الثرى ثم شبوا للسماء، لم يعد فيها كؤوس للندامى أو صليل للسيوف أو مراع للضباء، لم يعد في الواحة الغناء من تمر ولا ظل ولا حتى ورود للنساء، لم يعد فيها ابتهال للصلاة أو لهذا الحالك الجافي شعاع من ضياء، ما لهذا الأسود العبسي أطلق مهره، ما لقيس تابعا ليلى وفاحت من قوافيه عفون من جفاء، يا عروس الشعر قد فاضت قوافينا بلغو فمخرناها بحورا من خواء، وتسابقنا إلى عرش القوافي كلنا فيها فحول أمراء.